أعزائي المشاهدين، أهلا بكم في حلقة جديدة وقناة الأثري الكبير. النهارده نتكلم زي ما احنا قلنا قبل كده عن أهم آثار عصور ما قبل التاريخ. خدنا في الحلقة اللي فاتت طبعا اتكلمنا عن تاريخ هذه الفترة، تاريخ عصور ما قبل التاريخ، وقلنا ان احنا النهارده هنستكمل اهم الاثار او الاثار اللي بترجع الى عصور ما قبل التاريخ. طبعا احنا اتكلمنا عن حضارات ما قبل التاريخ، قديم ثم الوسيط ثم الحديث، وشفنا اهم الحضارات اللي بترجع الى هذه الفتره المبكره من الزمن، واللي استطاع الانسان المصري القديم ان يجعل من حياته مدرسه كبيره تدرس. وشفنا ان المصريين القدماء في هذه الفتره خدوا كل عناصر الطبيعه من حولهم واستطاعوا ان هم يخلقوا لنفسهم مجتمعات جميله جدا وكبيره جدا. وشفنا عملوا من كل ما حولهم ازاي إلى أن وصلت الحضارة المصرية يعني مبلغ كبير، وتعتبر الحضارة المصرية دلوقتي من أهم حضارات العالم القديم، وده بفضل العناية من المصريين القدماء، وإن هذه الحضارة بنيت بحب وإتقان زي ما أنا قلت، وكانت عندهم حاجة كبيرة جدا إن هم يصنعوا الأشياء بتاعتهم بطريقة جميلة لائقة، يعني أبهرت العالم كله، صمدت إلى آلاف السنين زي ما احنا شايفين. هنتكلم النهاردة طبعا من أهم الآثار الموجودة معانا دلوقتي اللي هنتكلم عنها رأس معبود من مرمدة بني سلامة. احنا قلنا عصر مرمدة بني سلامة، وتكلمنا عن مرمدة بني سلامة، وقلنا موقعها في الجنوب الغربي من الدلتا، يعني شمال القاهرة الغربي بحوالي 50 كيلومتر. وقلنا ان المجتمع في مرمدة كان مجتمع راقي جدا جدا جدا، وهي حوالي 1005 قبل الميلاد. اتكلمنا عن تاريخها قبل كده، والنهارده هنشوف هذه الرأس الجميلة اللي احنا شايفينها قدامنا دي رأس لمعبود من مرمدة بني سلامة، مصنوعة زي ما احنا شايفين من الفخار او الطين المحروق. ودي تعتبر يعني نقلة جميلة جدا، لأن في هذا الوقت المبكر من الزمن ما يقرب من أكثر من 7000 سنة لحد دلوقتي، والفنان المصري القديم استطاع أن يجعل الملامح بتاعة الوجه زي ما احنا شايفينها قدامنا كده جميلة جدا، وفتحة الفم، فتحة العينين، الأنف، يعني طبعا يعني غاية في الروعة زي ما احنا شايفينها قدامنا كده. وتم العثور عليها سنة 1982، وكانت من نتائج المعهد الألماني في هذه المنطقة. إذا نظرنا إلى الرأس فيها بعض الثقوب في الرأس، ربما كانت مثبت بها بعض خصلات من الشعر، لأن هي رأس معبود. وطبعا رؤوس المعبودات أو المعبودات في مصر القديمة كانت هامة جدا، واحنا عارفين ان في الفترة دي في فترة عصور ما قبل التاريخ كانت المعبودات هي المحرك للإنسان على الأرض، وكانت يعني هي التي تحكم البشر على الأرض، ثم أنصاف المعبودات، واتكلمنا عن الكلام ده قبل كده، إلى أن استطاع الإنسان أن يحكم بنفسه، فعندئذ صعدت المعبودات إلى السماء، وطبعا بدأ البشر يحكم على الأرض. وشفنا العصور التاريخية، وبدأنا العصور التاريخية وبدأ الحكام هم الذين يحكمون نيابة عن الآلهة، واستمر هذا التقليد زي ما احنا عارفين إلى نهاية التاريخ المصري. نرجع إلى هذا الرأس مرة أخرى. الفنان المصري القديم في الحقيقة برع في تمثيل أو نحت أو رسم الوجه بهذا الشكل الجميل ده اللي قدامنا في هذا الوقت المبكر من الزمن، منذ ما يقرب من 7000 سنة، ومصنوعة طبعا من الفخار أو الطين المحروق، وإزاي حرقها، وازاي ما طبعا ما اتكسرتش وما فيهاش خطوط ولا تفليق ولا اي حاجه. ده ان دل يدل على تقدم الفن منذ بدايه عصور مصر القديمه كلها، في عصور ما قبل التاريخ حتى. وطبعا يبدو ان هي كانت في فتحه في الدقن من تحت كده، يبدو ان هي كانت تثبت في عصا او تثبت في يد مثلا كده، كانت الناس تحملها او تمسكها في الاحتفالات الدينية، لأن الاحتفالات الدينية كانت مهمة عند المصريين القدماء. ويمكن أنا من وجهة نظري هذه الرأس تعتبر من أهم الآثار اللي تم اكتشافها والتي ترجع إلى مرمدة بني سلامة. هنشوف برضو قدامنا واحد من أهم الآثار الموجودة اللي تم العثور عليها من عصور ما قبل التاريخ، ويمكن بالتحديد عصر النقادة الأولى، ودي من الحضارات المهمة من حضارات ما قبل التاريخ. هنشوف هذا الإناء الفخاري اسمه الإناء ذو الراقصات. طبعا لو بصينا على هذا الإناء هو مصنوع من الفخار المحروق زي ما احنا شايفين، وطبعا الراقصات من فوق زي ما احنا شايفين قدامنا 8 سيدات يعني ماسكين ايديهم في ايدين بعض، وطبعا
ربما يكونوا في حفل راقص مثلا، او ربما يكونوا بيرقصوا. ان ده يدل على يعني ان الفنان المصري القديم كان في هذا الوقت المبكر من الزمن يهيئ نفسه او بياخد من عناصر الطبيعه من حوله كل شيء في الفن بتاعه. يعني حتى اقتبس الفنان المصري القديم مثلا من حفلات الزواج او ما الى ذلك، او الحفلات الدينيه، وصور هذا الاناء المصنوع من الفخار، صور الحافه بتاعته زي ما احنا شايفين كده ب8 سيدات، وطبعا السيدات زي ما احنا شايفين متشابكين مع بعض، ماسكين ايدهم في ايدين بعض. ده يدل على الاتحاد، او تكون يعني نوع الرقصه كده. وربما يكون كان السيدات بيرتدوا باروكه لكن سقطت. لكن طبعا زي ما احنا شايفين هذا الاناء يعتبر من الآنية الهامة اللي تم العثور عليها في هذا الوقت المبكر. يعني شو المصريين القدماء عرفوا يعني تمثيل السيدات، ويعني التزيين الأواني بهذه الأشكال الجميلة منذ هذا الوقت المبكر من الزمن. وتم العثور على هذا الإناء في منطقة أبيدوس في صعيد مصر زي ما احنا عارفين، تابعة لمحافظة سوهاج الآن، واللي تلاقى فيها طبعا يعني مجموعة جميلة وكبيرة من مثل هذه الفخاريات. نكتفي في الحلقة دي باللي احنا عرضناه من آثار عصور ما قبل التاريخ، آثار الحضارات المختلفة، ونستكمل المرة الجاية إن شاء الله مجموعة جميلة منتقاة أيضا من آثار حضارات ما قبل التاريخ.